السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا منين؟ من صفحتكم ومن قناتكم ومن محلكم، محل اثاث الثقة. رانا متواجدين دائما وابدا بجوار مخبر تحليل الدم، حي كركوبة القليعة ولاية تيبازة. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة، رانا نستقبلوا كامل مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا بزاف ناس سقساونا على les tables salle à manger، وحنا نزلنا عن طلب تاعهم خوتنا، واليوم درنا لكم محتوى خاص ب les tables salle à manger. خوتنا عندنا هنا في الطابق السفلي وعندنا الفوق في الطابق الاول. خوتنا قبل ما نبداو في شرح هذه tables salle à manger، خوتنا حبينا نعلمكم باللي كامل les tables salle à manger اللي راهم متواجدين هنا عند اثاث الثقة خوتنا مصنوعين كامل en bois hêtre، كامل en bois hêtre. خوتنا عندنا في ال huit chaises، في ال six chaises، وعندنا في ال quatre chaises، عندنا في ال carré، في ال rond، وعندنا في ال carré وال rond، وعندنا في ال ovale. في ال ovale. خوتنا بارك الله فيك خويا عبد الرزاق. خوتنا نبداو في هاد la table اللي مصنوعة كامل en bois hêtre، فيها huit chaises كيما راكم تشوفوا خوتنا، خدمة ما شاء الله، خدمة الله يبارك. هنا راهي بال 45 خويا، هنا راهي بال 45، قاعدة زجاجيه بال noir كيما قلت لكم، مصنوعة كامل en bois. خويا عبد الرزاق شوف ال pied تاعها، خدمة ما شاء الله بال motif، خدمة الله يبارك، خدمة قوة. même la chaise تاعها حاجة الله يبارك، هنا راهي capitonnée في الظهر وفي المقعده. même خوتنا شوفوا هنا، يعني كي تريح يعني راح تتبارطاجي على حساب ظهرك. مثلا خويا عبد الرزاق رانا ريحنا، شوف هنايا خويا خوتي، شوفوا هنا يعني تتبارطاجي على حساب ظهرك وراح تريح à l'aise. même هنا خويا العزيز رجليك ما راحش يتوشي، راح تريح à l'aise خويا العزيز. خوتنا la table فيها double banc كيما راكم تشوفوا، فيها double banc، خدمة الله يبارك خوتنا، خدمة ما شاء الله. يعني تحط des plats تاعك هنا وتقدر كذلك تحط plat deuxième لتحتها، خدمة الله يبارك. قلت لكم huit chaises، خدمة ما شاء الله. هذه هي السعر تاعها 15 مليون 800، 15 مليون و800 زائد النقل مجانا عبر كامل التراب الوطني. خوتنا نروحوا la table ال deuxième، la couleur vin gris، كذلك راهي في ال huit chaises، لكن هذه راهي شوية صغيرة نوعا ما على la table الاولى، حاجة ما شاء الله. قلت لكم la couleur vin gris بزاف شابه، قاعدة كامل زجاجيه في البرونز، حاجة الله يبارك. خوتنا toujours مع ال pied خويا عبد الرزاق وري لهم العرض تاع ال pied، راهي كامل en bois hêtre خوتنا، خدمة ما شاء الله. و la chaise تاعها خوتنا شوفوا la chaise تاعها، خدمة الله يبارك، خدمة ما شاء الله، capitonnage في المقعده وفي الظهر، خدمة ما شاء الله. كذلك تقدر ترفدها منا خويا عبد الرزاق، la finition افاريا، حاجة ما شاء الله. كيما هذه يا خوتنا السعر تاعها خويا عبد الرزاق شحال راك؟ 14 مليون 800 زائد النقل دائما وابدا عبر كامل التراب الوطني مجانا. خوتنا نروحوا la table troisième، toujours مع la couleur vin gris، هذه المرة في ال six chaises كيما راكم تشوفوا، خدمة بزاف شابه، خدمة الله يبارك. عندكم فيها قاعدة كامل زجاجيه في البرونز خويا عبد الرزاق، نوري لهم ال pied تاعها اللي راهو بزاف عريض، خدمة ما شاء الله. même la chaise تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا، la chaise تاعها تعجبني خويا عبد الرزاق، يعني خدمة تاعها ما شاء الله، style sicilien كيما راكم تشوفوا. هنا ما فيهاش capitonnage في الظهر، كاين capitonnage هنايا في المقعده، خدمة ما شاء الله. وشوفوا les lames، فيها quatre lames هنايا كامل en bois hêtre. même القاعدة تاعها خويا عبد الرزاق كي تريح خويا تريح à l'aise، وعندك هنا ال bois يتبارطاج على حساب ظهرك، يعني راح تريح à l'aise وما راحش توشي لك، يعني les genoux تاعك ما راحش توشيو هنا في la table، خدمة ما شاء الله. نزيد لكم حاجة خوتنا، كامل les tables راهم bien solides، يعني solidité حاجة ما شاء الله، يعني قويين نتاع. نزيدو نروحوا la table ال cinquième في ال bois hêtre. خوتنا هاد la table الشبيهة تاع la table الاولى، la table الاولى شفناها في ال huit chaises، وهذه المرة هذه راهي في ال six chaises خوتنا، وكذلك يختلف la couleur تاع ال capitonnage، خدمة ما شاء الله. شوف هنايا، شوف هنا capitonnage تاعها anti-tache، هذه راهي كامل en bois hêtre بال flammé، خدمة ما شاء الله. كذلك تحتوي على double banc هنايا، double banc، وعندكم هذا ال motif في ال pied، حاجة ما شاء الله خوتنا. ال motif هذا في ال pied خدمة ما شاء الله، finition الله يبارك. toujours قاعدة زجاجيه في ال noir، و l'encadrement راهو كامل en bois hêtre خوتنا، وهنا راهي بال 45 خوتنا. كيما هذه السعر تاعها 11 ولا 12 مليون 800، 12 مليون 800 زائد النقل مجانا عبر كامل التراب الوطني. خويا عبد الرزاق نروحوا نشوفوا les tables salle à manger في الطابق الاول. عاودنا ولينا لكم خوتنا في الطابق الاول، toujours مع les tables salle à manger كما قلنا لكم خوتنا، اللي مصنوعين كامل en bois hêtre. نشوفوا notre modèle كما راكم تشوفوا، هاي ليكم عينه جديدة خوتنا، هذه راهي كذلك راهي في ال six chaises، خدمة ما شاء الله، حاجة اللي تجذب الانتباه خويا عبد الرزاق. يعني la chaise تاعها شوف راهي خويا، راهي galbée ولا inclinée، خدمة ما شاء الله. المقعده راهي بال anti-tache، فيها les lames هنا خوتنا، فيها 5 lames هنايا، خدمة ما شاء الله، يعني خدمة الله يبارك. la finition avant arrière، حاجة الله يبارك. la table مصنوعة كامل en bois hêtre، هذه la table salle à manger style iPhone كيما راكم تشوفوا خوتنا، فيها مزج في القاعدة الزجاجيه، فيها مزج في القاعده، يعني قاعدة زجاجيه plus قاعدة en bois هنايا خوتنا في les côtés، خدمة ما شاء الله، خدمة الله يبارك، حاجة top. هذه السعر تاعها 12 مليون 800، 12 مليون 800 زائد النقل مجانا عبر كامل ربوع الوطن. خويا عبد الرزاق نروح la table septième، كذلك راهي en bois hêtre في ال six chaises، خدمة ما شاء الله، يعني design يختلف خويا عبد الرزاق من طابله الى طابله. شوف هذه الخدمة تاعها شحال شابه، يعني كل واحد والذوق تاعو، كل واحد وال style تاعو، خدمة ما شاء الله خوتنا. عندكم capitonnage في الظهر و في المقعده anti-tache étanche غير ب lingette، نحا la table قلت لكم مصنوعة كامل en bois hêtre كيما راكم تشوفوا، عندكم قاعدة زجاجيه في البرونز. هذه هي السعر تاعها 11 مليون 800، 11 مليون 800 زائد النقل مجانا عبر كامل التراب الوطني. نروحوا la table numéro 8، la table numéro 8 رحمك الله. هذه في ال noir خوتنا، نزلنا عن طلب جميع المتابعين ولا جميع الزبائن اللي طلبوا منا نجيبوا لهم des tables salle à manger في noir. هاي لكم خوتنا عينه بزاف شابه، هذه رايحة noir في noir خوتنا، هذه راهي رايحة noir في noir. الحاجة كذلك المهمة في هذا la table هو ولا هي la chaise تاعها خويا عبد الرزاق. شوف la chaise تاعها راهي capitonnée من الساس للراس، من تحت للفوق كامل capitonnée خوتنا، toujours بال anti-tache، قاعدة ولا اروع، قاعدة ولا اجمل خوتنا. يعني la table راهي كامل en bois hêtre كي راكم تشوفوا فيها في la couleur noire، ماشي معناتها مصنوعة bois rouge، لا لا، مصنوعة كامل en bois hêtre، حاجة ما شاء الله، قاعدة en bois هنا راهي بال 45 خوتنا. même خويا عبد الرزاق شوف ال pied تاع la table، يعني بزاف شباب، مصنوع كامل en bois hêtre، حاجة ما شاء الله. كيما هذه خوتنا السعر تاعها 12 مليون 800، 12 مليون 800 زايد النقل مجانا عبر كامل التراب الوطني. وصلنا للطابله الجميلة اللي يحبوها بزاف النساء الجزائريات، la table style rond كيما راكم تشوفوا في ال quatre chaises خوتنا. هذه تقدر ديرها في la table salle à manger، تقدر ديرها في الصالون تاعك، وتقدر ديرها في la cuisine. خدمة ما شاء الله، مصنوعة كامل en bois hêtre، راهي جاية rond خوتنا. خويا عبد الرزاق شوف ال pied تاعها، ال pied تاع la table، يعني مصنوعة بطريقة الله يبارك خوتنا، طريقه ما شاء الله تحاكي الجيل القديم في الاثاث، خدمة ما شاء الله. عبد الرزاق هذه الزجاجة راهي démontable، يعني خدمة ما شاء الله، تحب تخليها قاعدة زجاجيه، تحب تنحي الزجاجة وتخليها بقاعدة en bois، مصنوعة كامل en bois hêtre. شوف ال motif هنا خويا عبد الرزاق، راهي كامل en bois hêtre خوتنا، finition arrière. même خوتنا المقعده راهي بال capitonnage، وكي تريح à l'aise. هذه خوتنا السعر تاعها 10 مليون 800، 10 ملايين و800 زايد النقل دائما وابدا مجانا عبر كامل التراب الوطني. نروحوا table salle à manger الاخيره، la table الاخيرة خوتنا، هذه راهي جايه، هذه واسمها guitare deux، جاية style الفا guitare deux خوتنا كيما راكم تشوفوا، خدمة ما شاء الله في ال six chaises خوتنا، عندها la chaise تاعها بزاف يعني ثقيله، خدمة ما شاء الله. شوفوا هنا ال capitonnage خوتنا راه في البيج، حاجة ما شاء الله. هنا راهي بال flammé، خدمة الله يبارك. شوفوا style هنا كيفاش مخدومة بطريقة جد عصرية. même خوتنا شوفوا les pieds شحال عراض تاع la table، يعني راهم renforcés ما شاء الله. قاعدة toujours زجاجيه في البرونز خوتنا، كذلك القاعدة راهي démontable، حاجة ما شاء الله. هذه هي السعر تاعها 12 مليون 800 بالنقل مجانا عبر كامل التراب الوطني. خوتنا les tables salle à manger عند محل اثاث ثقه، حاجة solide، حاجة bien finie خوتنا، même السعر جد اقتصادي. انت ولا انت اللي راكم تشوفوا فينا الان وعجبتكم اي طابله من هاد les tables ولا اي produit من les produits تاع محل اثاث ثقه وحبيت تحجزوا خوتنا، راهم كاينين ارقام راهم ظاهرين الان في الاطار الاحمر، اتصلوا بينا. الارقام تاعنا مفتوحة 24 ساعة 24 ساعة. اما انا ما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.